جديد، وان شاء الله متجهين لكربلاء المقدسة ومحوسبين. معزم هذا. إيه، مرحبا بكم متابعين vlog ان شاء الله. امشي لك وجازي مشيتك، امشي لك وجازي مشيتك، وادعي لك دعاي لقوتك، استقبلك انت واهلك وادعي لك يا اللي جاي، قوي على زيارتي جوارح المشاي. حي الله من اجا ويمشي بغيره، من يا ديرة يا عشيره، قلوا له يا هلا صحتي بجيته وتلقيته ماكو حيره، انا تلقى لي يزورون واهلهم. صدم عباس اذا انا اندعي هم يندعي وياي، قوى على زيارتي جوارح المشاي. امشي لك وجازي مشيتك، وادعي لك دعاي قوتك، استقبلك انت واهلك وادعي لك يا اللي جاي، قوي. السلام عليكم شباب، مدينة الزائرين، ان شاء الله صوت الحسين. ان شاء الله ندعي كثر. انتظروا ال vlog راح يصير ان شاء الله بكربلاء. ان شاء الله. مد رايته بصلاة المشاية، مصلاية بيها صلى، أعرف بنظرتي أنا الحسيني، كتبت يزوري الحسين بيميني، حسين انطى الأمر خلوه يجيني، ويعرفه ويريد يدلله ويشرفه زيارة كربلاء، وارفع دعاي زار. بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا بكم متابعين قناة حسين حبيب، والان مع زوار الامام الحسين ومع السيد علي. اهلا بك سيدنا. عليكم السلام ورحمة الله. السيد علي بن شاهد مخصوصي من أهالي ناحية الشيخ سعد. أهلا وسهلا. سيد، اوضاع الزياره، خدمات الحسينية كيف رايتم؟ كم يوم صار لكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. نحن موكب موجه لزيارات الحسين، موكب عزاء فاطمة الزهراء من أهالي ناحية الشيخ سعد. جئنا سيرا من محافظة واسط ناحية الشيخ سعد، واليوم اللي السادس اللي كنا عليه ان شاء الله. شلون شفتوا الخدمات مال المواكب الحسينية؟ والله ما شاء الله، خير من الله ان شاء الله. مواكب خدام الحسين تعد ولا تحصى. الطريق شلون عانت من المصاعب؟ والله كل مصاعب ماكو ان شاء الله، كلها خدمات خدام الحسين من طعام، من ملبس، من خدمات عامة وخاصه، كلها موجودة ان شاء الله. وفقكم الله سيدنا، هذه الخدمة الحسينية الشريفة، وان شاء الله انتم بعد كم كيلو ان شاء الله من كربلاء؟ ان شاء الله حاليا بمنطقة طويريج، ان شاء الله مسافة تقريبا 30 كيلو او 35 كيلو. انا شفت بالطريق اكو مواكب حسينيه هواي، يعني هم تجي سيرنا على كثير من المواكب ما شاء الله، متروس الشارع من البصره، من البحري الى النحري. هذا الطريق ينتشر في جميع المحافظات يعني. ان شاء الله جميع المحافظات، كل المحافظات، من محافظة كربلاء ومن محافظة النجف والناصريه والسماوه، كل المحافظات، البصره، كل المحافظات المشتركة بهاي المواكب ان شاء الله. شكرا لك سيدنا، والان اترككم معي. لقيته وتلقيته ماكو حيرة، انا تلقى لي يزورون واهلهم، وانا اشتاق زيارتهم مثلهم، هلا بزوار ابو السجادة قلهم، نحكيها نورة على العلم، نطريها على لسان الخدم. عباس اذا انا اندعي هم يندعي وياي، قوى على زيارتي جوارح المشاي. امشي لك وجازي مشيتك، وادعي لك دعاي قوتك، استقبلك. كل المواقف الخدمية وكل من جاء يواسي زينب بتقديم الطعام وتقديم الخدمة، خدمة الزوار إن شاء الله تؤجرون. أربعينية الفرج إن شاء الله. أربعينية الفرج إن شاء الله. اجيتك والمتن ازرق، انا جيتك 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 خويا والمتن ازرق، والانبياء والانبياء وسياط كبار شق الظهر. يا اخويا ويا تاني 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 وابد ما فار، ويا متناي متناي وعلي الحزن يا عباس يا عباس، وعلي الحزن يا عباس، ويا متناي متناي تعالوا. ضاعفها قوته وعظم اجره، صبحه وعصره ليلة ليلة، اريد زائري ينظر بسمته، بسم تعرفها توقيع الخدمته، بسمته من المشيج يا ما حرمته، يخدمني يا رب تعينه، يوصلني اريده بكل سنه، وتحرسه ويا الاهل كل قلبته ومنواي، قوى على زيارتي جوارح المشاي. امشي لك وجازي مشيتك، وادعي لك دعاي قوتك، استقبلك انت واهلك وادعي لك يا اللي جاي، قوي على زيارتي جوارح المشاي. زوار ابو علي اهلي وناسي، شالوا راسي الغياره، ولهم بشاره من جدم الاول، حسين سجل الزياره.